دائما دائما في اطار الحجر الصحي وقاعدين في الدار وال dégoûtage في الدار، هذه رانا فاهمينها، وان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء يا رب العالمين. لكن عباكم كي تريح في الدار automatiquement تبدا تدور دور، كي ما تلقاش واش دير تاكل، كي تاكل تسمان. mais في الجزائر on est le seul pays في العالم اللي كي تسمان يجوا يربحوا لك العيب، يعني لو كان يلقى يقدر يشرعك مامولا. نروحوا للقضية المواليه. نعم خويا، واش جيت دير؟ سيد الرئيس، انا جيت نشارع جاري هاوليك مروان قروابي. وعلاش جيت شارع مروان قروابي؟ الرئيس ما كاينش هكذا عمل ودوك اسمان وكي يعجبكش ولا. وانت علاش تسمان؟ ما تحشمش تسمان بلا ما تقولوا. يا سيد الرئيس، واش حبيت نقول لك؟ نطلب من العدالة تسمح لي كي سمنتو خلاص، ونطلب وليد حومتي يسمح لي كي سمنتو، ما زيدش كاع نعاود كاع خلاص. انا la faute تاعي ما راح نبيع فريجيدير سيد الرئيس وما توليش عندي cuisinière في الدار. سيد الرئيس، نوعدك انه نكسر même الكوزينة تولي ما عندها. سمحوا لنا كي سمنتها. oui يا جماعة زينة، c'est le seul pays في العالم اللي كي تسمان يربحوا لك العيب الناس. انا في حومتي كي تسمان كاين عباد يجوا يربحوا لي العيب، حتى نقول بالك راني كي تسمان انا اللي ناكل فريجيدير تاع دارهم، ولا كي تسمان يجوا ليك ولا غتسمع هكا راه تبع. مروان، مروان خو. oui فرميتو. مروان حبيبي، وش بيك؟ بابا، لا اله الا الله محمد رسول الله. oui خو. مروان خو، وش بيك؟ وسمنت كاع، خسرت كاع، راحت كاع فيها. لا لا، حبيبتك كرهتك وليت الله ما تدخل في القلب. حبيب يا حبيب، بيك مروان خو، بيك ولا ما الله يسترنا ضروك بكرة خو. بابا تشطر معايا مروان، انا غاسي بريمي ال numéro تاعي. لا لا حميدك شغل من ولا ديك les cuisses حميد خو، حاشاك la famille كارداشيان. le problème انه في الجزائر كي تسمان يربحوا لك العيب، OK فهمنا على c'est bon دخلتها في راسي. le problème انه même كي تشيان وتشيان بزاف ما يتلقوكش، يجوا لك ثاني تواد حومتك ولا الناس ولا صحابك ويقولوا لك مروان va شينت حبيبي. وش بيك خو؟ لا شين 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 بزاف مروان خو، سامحني مروان، ماشي باش نخلعك ولا غير رحت les analyses. لا اله الا الله محمد رسول. او بابا شينت بزاف مروان، بالقاسم ليك مروان، هذه الشيء انا تعبرت مروان، سامحني ماشي باش نخلعك، راني خايف عليك مروان. بابا كش ما راك تخلط، كش ما راك تاكل دواوات ولا طعم لك الدور اليامات صابلي خو، ماكش تاكل خو، راك تعشق. لا بابا سامحني مروان، بابا مروان ما عجبنيش نشوف فيك، سامحني. لا لا. يا في بلدان اخرى كيشوفوك سمنت يجوا ليك، يعني كي تسمان شغل ما يربحولكش العيب، au contraire كي تسمان ça veut dire t'es en bonne santé، ça veut dire راك مهني، شغل يجوا ليك هكذا تبع. Bonjour Merwan, c'est votre voisine du sixième étage, Bernadette Chouclamé. Ben, je vois que vous avez grossi, Merwan. Eh ben, ça vous va bien. On est en train de voir que vous êtes... Ça veut dire que vous êtes heureux dans votre vie. Ça veut dire que vous allez bien, vous mangez bien. Vous avez très très bonne mine. En tous les cas, ça vous va bien. Vous êtes très mignon. Très très extra. سمان تشيان كل واحد يعيش حياته، دبوا راسكم نعيش يا اخو، تحبط ال moral وطلع ال moral. بصح remarquer ليك جميع واحد انسان غير يسمع la première réponse كي تقول له سمنت واش يقول لك؟ على بالي سمنت، انت ماشي حاجة normal، هذه شوية sport، شوية sport برك، واحد سمانه sport نحيها normal. L'essentiel l'équipe، حنا غير نقصروا ونضحكوا، ان شاء الله ربي يجيب ساعة الخير. جميع واحد سمان، جميع واحد شيان، واحد كي راهو à l'aise مع روحو c'est le plus important. انا واش نقول لكم، جميع واحد بالك هو يسوفري من هاد ال problème ولا حاجة، ولا بالك هو عايش هاد العفسة، نقولوا partagez la vidéo عندك وارواحوا كاع نسحكم في les commentaires، حكيو لنا كيفاش راكم عايشين هاد الشيء. وبالمناسبة هاكو cadeau ليكم، جميع واحد سمان ها cadeau. العروبي ونشق بالزين يا المريول وجاي حنين، يا العروبي ونشق بالزين يا المريول وجاي حنين.